السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. بغا ندير واحد بحال شكل بريوات معمرين، نجي نشاركهم معكم. كندير السكر، الخميره، الملحة، الخميره ديال الحلوى، الزيت، الفورص، الفينو، وكنكورهم بحال هكايا وتنقطعهم، نقرصهم، نقطعها بحال هكا في الطول ديالها. وهذه الحشوه اللي عجباتكم ديروها. انا درت ال vermicelle ودرت الكبده ودرت العطريه كلها ديالها، ودرت مع الزيتون مقطع، درت مع الكاشير، درت المهم الحشوه كتبقى اختياركم. صافي، ملي كنقرصها كندهنها بالزيت مزيان باش تجي هكايا مقرمشه، وكنقطعها هكاك باش تجي ديك الزواقه. صافي كتنيوهم بحال هكايا. حنا استفتهم في اللاطه، واللي بغى يدهنهم بالزبده يدهنهم، اللي بغى يدهنهم بالبيض يدهنهم. انا درت لهم البيض كي كتشوفوها هما كيف جاو، بالصحة والراحة.